في هذا الفيديو إن شاء الله بدنا نقوم برسم مطبخ على برنامج ال 3D Max. خليكم معي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. طبعا زي ما حكينا لكم في بداية الفيديو بدنا نقوم برسم مطبخ عن طريق برنامج ال 3D Max، ولكن مش راح نقوم بأخذ مخطط من الأوتوكاد ونقله على ال 3D Max، راح نقوم برسم المطبخ على برنامج ال 3D Max. فمن غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3D Max ونشوف كيف بإمكاننا إن نرسم المطبخ. طيب اول شيء طبعا كالعاده لازم نتاكد من القياسات اللي عندنا، فانا بروح على كاستمايز، نختار يونت سيت اب، بختار المترز، وايضا نختار سيستم يونت سيت اب، نختار السنتيمتر، نعمل اوكي تمام. الشيء الثاني اللي احنا بدنا نختاره هو انه احنا بدنا نشتغل بالسنتي او الجريد نفسه، بدنا اياه يكون المسافه بين كل مربع ومربع 5 سنتي. فانا راح اروح على السناب، نعمل رايت كليك وبختار هوم جريد، بختار جريد سبيس زي ما انتم ملاحظين عندي 10 سنتي، فانا راح اختار 5 سنتي. هاي طبعا بتتيح لي اني اتحكم اكثر بالجريد، يعني اتحكم بالماوس عن طريق المربعات الجريد. تمام، الان بنبلش رسم. الان احنا طبعا المفروض ان احنا نبلش يكون عندنا مخطط، ونبلش كمخطط ونرفع مخطط، ولكن احنا هون عمالنا بنشتغل ب يعني مخطط مش موجود او بمشروع وهمي، فلذلك احنا راح نقوم بالرسم من الداخل، والمخطط احنا راح نقدره تقدير. طيب احنا الان راح نقوم برسم ريكتانجل، والريكتانجل هي راح تكون عبارة عن البانل السفلية، فراح تكون قياساتها كالآتي. قياساتها راح تكون 58 سنتي، وعرض يكون 3 متر. تمام، الآن بنقوم بعمل اكسترود 10 سنتي بهاي الطريقة. الآن بقوم بعمل كوبي للشكل اللي عندي من النقطة إلى النقطة، نعمل اوكي، نعمل F4 وبنتقل للريكتانجل. الريكتانجل طبعا احنا بدنا اياها تكون هاي راح تكون عبارة عن الخزانات او الحامل الخزانات، فراح تكون طالعة للخارج، فبالتالي العرض تبعها راح يكون عبارة عن 60 سنتي بهاي الطريقة. بمسك من النقطة الى النقطة. وايضا بالنسبة للاكسترود الارتفاع راح يكون عبارة عن 70 او 80 عفوا بهاي الطريقة. تمام، الآن بنبلش رسم الدرفات، درفات الباب. بكل بساطة بنعمل F فرونت، بنتقل إلى الريكتانجل، برسم مربع بهاي الطريقة، بنتقل للموديفايرز الخاصة فيه، بنشوف شو الإعدادات اللي احنا بدنا نعملها. أول شي عنا الود بدنا إياها تكون 50، بمسك من النقطة بحرك إلى النقطة. الآن راح أقوم بالنسبة للارتفاع راح يكون عندنا 75 بهذه الطريقة. والآن بنقوم بعمل كوبي من شيفت، نعمل انستنس، وتقريبا راح تكون عددهم راح يكون 5، نعمل اوكي بهاي الطريقة. بعدين ببلش بحدد عليهم بالكامل، نعمل رايت كليك convert to spline. الآن بحدد على أول وحدة، بختار الفيرتكس، ببعد النقاط عن الحافة، فبنعمل من الموف، نعمل رايت كليك من الإكس زي ما انتم ملاحظين، بعمل 0.003 ملي. وأيضا من هاي الجهة كمان رح نعمل ناقص 0.003. نفس الشيء هاي الجهة، بحدد على الفيرتكس وباجي من
الإكس بعمل 0.003 بهذه الطريقة. على نفس الفيرتكس بحدد الجهة الثانية، بنعمل ناقص 0.003. ننتقل للظرف اللي بعدها، نفس الشيء من هاي الجهة نحرك ناقص 0.003. من الجهة الثانية كمان نفس الشيء، بنحدد على الفيرتكس، بنحرك 0.003. من الجهة الثانية بنحركها ناقص 0.003. الضرفتين الأخرانيات كمان نفس الشيء، نحدد على الفيرتكس، بحدد عليهم من الإكس نعمل ناقص 0.003. أيضا الجهة الثانية 0.003، وأيضا من هاي الجهة ناقص 0.003. تمام. الآن بعد ما عملنا المسافة بين الأبواب نعمل اكسترود 2 سنتي، وبعمل رايت كليك كوبي، بحدد بيست انستنس، نفس الشيء بيست كمان مرة بيست، آخر واحدة بيست. تمام. الآن بقوم بتغيير ألوانهم بهاي الطريقة. زي ما انتم شايفين قمنا بعمل الخزانات بكل سهولة، طريقة احترافية. تمام. الآن احنا بحاجة ان نقوم نضغط على الشكل من الأعلى، نعمل رايت كليك convert to editable poly، بحدد على الشكل العلوي، بنعمل ديليت. السبب انه احنا مسحنا الشكل العلوي هو اني انا بدي اياها فاضية من الداخل. طبعا بحول الشكل بالكامل الى جروب، نعمل اوكي. بعدين بروح بعمل ريكتانجل بهاي الطريقة، نخليها 62 100%. بعدين بنعمل اكسترود 2 سنتي. ممتاز. بعدين بضغط على الشكل بالكامل، بغير لونه. تمام. هيك بكل بساطة قمنا برسم الدرفات اللي هي درفات السفلية للمطبخ. هيك نكون انهينا الجزء الاول من رسمة المطبخ. احنا طبعا ماشيين فيها جزء جزء على اساس انه ما تتراكم المعلومات، ونهتم بتفاصيل المعلومات الموجودة في البرنامج. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب بالقناة. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. سلام.